انا هضرت مع بن عبيد وقلت لي كيفاش l'affaire، وكان بن عبيد وايت منا بجوجهم، وسولت المشكله. السي بن عبيد كلشي كيعرفو، واحد من احسن الحراس في المغرب، ومعروف عليه انه واحد الانسان كيخدم و un grand monsieur. لقيت فاش هضر مع ايت منا، قال ليه اشنو غادي خاص دابا؟ قال لي هذه راه الوقت ديال la motivation، la motivation، خاص la motivation. ايت منا la motivation عنده هي ال prime. ايت منا العاقه ما كاينش. قال لي الفلوس ما الفلوس؟ قال لي لا، كان في سوء فهم، لان عنده الحق، عنده الحق بن عبيد، لان هذه وقت ديال la motivation. الفراقي دابا كلهم في المغرب ولا ماشي في المغرب، فين ما مشيتي، اهم حاجة كيدور عليها l'affaire شنو هي؟ هي العاقه. اش غنربح؟ راه كيديروا معك خويا، تربح ال Champions League غنعطيك الطون، تربح الكاف غنعطيك الطون، البطولة عندك. الان هادي راه عنده الحق، الوقت ديال la motivation. وعلاش بن عبيد من بعد؟ لان ما وقعش clash وضاربوا، وكاين اللي قال لك شد كروشيات. ملي هضر معاه وفهم le message ديال ايت منا، هو اللي دخل motiva اللعابه بزاف.